السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناة لطيفة شانيل. لطيفة شانيل اليوم ان شاء الله غندير معكم الدرس الرابع، السلسلات الاساسية اللي كنحتاجوهم في الدرس. غادي نقول لكم واحد الحاجة البنات، هاد السلسلة اللي déjà درتها لكم غادي ان شاء الله من بعد ما نكملوا السلسلات غادي نحاول نديرها لكم، نطبقها لكم بحال شي ما، يعني هاد الزواقه اللي غنديرها لكم غنقول لكم فين غادي تجي، غادي نصاوبها لكم بحال الوريقات او الغصن. المهم بعد غادي نوريكم فين كيجيو صافي. المهم نتوما ان شاء الله تلقوا يديكم، وان شاء الله مع فيديو هذا الشيء غادي تعرفوا فين غتبقاو تخدموهم باذن الله. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم الغرزه ديال المعلم او لا السبوله، كل واحد وشنو كيسميها هي. الا لاحظتوها مع الجلابه ديال الجبلية المخزنيه الخراط كما كنقولوا، غادي نحتاجوا هاد السواقة في جميع انواع ديال الطرس ان شاء الله. المهم اليوم غادي نخدم معكم بالخيط ديال الصوف اللي كيسولوني بزاف. هذا الخيط هذا ديال المكنسة البنات اللي déjà ديك النهار وريته لكم في هاد الالوان هادو. هذا راه رقيق، انا كبرت الكاميرا باش تبان لكم. غادي نخدموا هنايا، كنخدموا كاين اما كنديروا لون واحد اولا كنستعملوا جوج الوان. المهم انا دابا غنخدم معكم لون وغنعاود ندير معكم اللون الثاني. غادي نبداو على بركة بسم الله. غادي نخرج الابره من التحت وركزوا معايا البنات، هنا بغيتكم تركزوا. خرج الابره ديالي، غادي نجي هنا من بغي نخدم البنات لتحت خليو الخيط الفوق، ركزوا معايا. عندنا دابا الخيط الفوق، غادي نخدم لتحت نخلي الخيط الفوق. غادي نجي نهبط لتحت نكحز واحد شوية. هذه ماشي نفس الطريقة اللي درت لكم ديال الغرزه ديال الظل، هذه مختلفة. نزيدها شوية هكا، ركزوا معايا. هنا غنولي نخلي الخيط دائما لتحت. دابا انا غنخدم الفوق نخلي الابره ديال الخيط لتحت. غنطلع شوفوا الغرزه من هاد الاتجاه، نطلع نيشان نكحز واحد شوية ونهز. هاد الغرزه هذه اللي كنقول لكم كتخدم بجوج طرق، اما كتخدموها مقاربين شوية اما كنخدموها بعادين شوية. دابا غنخدم لتحت غنخلي دائما الفوق الخيط الفوق. غادي نجي هنا الغرزه هذه الاخرى غادي نهبط تحت منها نيشان كما كتشوفوها هي، نكحز واحد شوية نهز ديك العبار اللي خصكم يمشي نفس العبار هكا. نطلع عاوتاني الفوق كما كتشوفوا، نمشي نيشان نكحز واحد شوية ونهز. يعني خصكم تخدموا عبار واحد ماشي ضربه كبيرة اولا صغيرة، يعني l'espace اللي كاين هنا هما يمشيو نفس العبار. غادي نعاود نخلي الخيط الفوق ونخدم لتحت. غادي نجي لاحظوا معايا، هودوا هاد الغرزه هذه اللي خدمتو غتخدموها الفوق، غتهودوا معاها نيشان وكحزوا واحد شوية ودخلوا الابره وهزوا داك الشويه اللي خل. نتمنى يكون واضح، نحاول نكبر لكم، نزيد نكبر الكاميرا نكحز هكا البنات ونجر الخيط مزيان. دابا نولي عاوتاني نخدم الفوق. غادي نجي هنايا من التحت نطلع نيشان ونكحز واحد شوية ونهز داك الشويه اللي راه باش يجينا خدمة متقونه. انا كنشرح لكم غير بشوية باش يجي بنفس العبار نفس الطريقة. نجي من الفوق ونهوت لتحت نكحز، ما تهزوش بزاف وما تهزوش عاوتاني شوية شوية يعني باش كتجيكم خدمة متقونه. شفتوا؟ نطلع عاوتاني الفوق هكا، نطلع الفوق نكحز واحد شوية ونهز هكا ونجر دائما الخيط. دابا انا غنخدم لتحت الخيط يكون الفوق، نجي لتحت ونهز شوية هكا. دابا انا غنخدم الفوق نخلي الخيط لتحت، غنجي نطلع شوية. دابا حاولت تقلت الفيديو غير باش تفهموا هكا. شفتوا البنات؟ نجي عاوتاني نهبط لتحت نكحز شوية ونهز هكا، وحنا غاديين غنستمروا بهذه الطريقة. كاينه زواقه اللي كنستعملوها غير لون واحد، كاينه اللي كنستعملوها جوج لوان. دابا انا غادي نخدم ها هو لون واحد وغادي نوريكم اللون الثاني فين كنديرو. هكا غنبقاو نستمروا. شفتوا حنا غاديين. الخيط هكا الا شفتو هكا، شوفوا الطريقة باش ما تبقاوش بعض المرات تحماقوا. غادي نهز الثوب. شوية ديال الثوب هكا، وندوزها الخيط من التحت هكا. فهمتوا؟ الخيط هو فوق منه هاك، وحنا غاديين غنستمروا بهذه الطريقة ساهله. غادي نحاول نزيد بها شوية ونرجع نكمل معكم. نديروا اللون اخر. نفس الطريقة غادي نهبط لتحت وغادي نكملها البنات ونرجع معكم في اللون اخر. هانتوما البنات كما كتشوفوا كنوصلوا حتى لهنايا. دابا يمكن لكم كما قلت لكم كاينه الزواقه اللي كتخدموها غير هكا، كاين كنديروا جوج الوان. يعني ركزوا معايا، انا دابا خديت الغوص، كاين غادي ندخل الابره ديالي هنا. عندنا الغرزه الاولى، غادي نخرج الابره ديالي هنايا اولا من التحت بحال من الفوق ولا من التحت بحال. نخرج الابره هنا البنات. دوك الفراغات غادي نعمروهم، يعني هاد الخويات اللي خليناهم غادي نعمروهم. غادي نجي من فوق، نجي بين الغرزه والغرزه في نفس البلاصة، يعني في نفس الغرزه اللي خرجنا هكا فوق ولتحت. نجي عاوتاني من هنا لتحت هكا. فوق لتحت، نطلعوا عاوتاني هنا الفوق في نفس، يعني كتشوفوا في نفس الغرزه كندخلوا الابره ديالنا ونخرجوها في نفس الغرزه هكا. كندخلوا الابره من اليمين كنخرجوها من اليسار، نطلعوا عاوتاني الفوق من اليمين لليسار، نفس الطريقة من اليمين لليسار هكا. نطلعوا عاوتاني الفوق من اليمين لليسار، وحنا كنستمروا بهذه الطريقة هذه سهلة. دابا غادي نكملها باش ندوزو ان شاء الله الخدمة ديال الشدة. الناس بزاف اللي طلبوني على الشدة، الطريقة مين كيكمل لكم الخيط كيفاش يعني تعقدوا الخيط، ديروا خيط جديد باش ما يبانش لكم واحد défaut بان راه تكمل لكم الخيط. غادي نحاول نديرها معكم ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا كنستمروا بهذه الطريقة. شفتوا البنات؟ ونجي عاوتاني تحت الفوق. دائما ملي نبغيو نخدموا الفوق الخيط ديروه لتحت، فاش تبغي تخدموا لتحت خليو الخيط ديالكم الفوق، غير باش ما يتعوج لكمش الغرزه، حيت راه الا درتو الابره ديالكم تحت وانتم والخيط لتحت فاش غتخرجوه ما غتوليش نفس، يعني ما غيمشيش نفس الغرزه، هادي باينة défaut. المهم البنات غنستمروا ونرجع معكم ان شاء الله ندير الخيط غليظ. بالنسبة للشده ما يمكنلكمش ديروا خيط رقيق، لابد ديروا بحال بالنسبة للحرير ديروا 5 5، اولا لا كان خيط ديال الماكينة غديروا 6 6 وتجمعوا يعطيكم 12. بالنسبة لا درتو 5 5 يعطيكم 10. يعني الشدة ما كيبغيش خيط رقيق. بالنسبة للصقلي كذلك اما كديروا على 6 6 اولا 7 7، حيت باش كتبان لكم الغرزه زوينة. بالنسبة الا كان شي زواقه زوينة ديال التعمار ضروري الخيط يكون غليظ. المهم غادي نخلي هذا نديرو عاوتاني لون اخر، خيط اخر غليظ باش نخدم معكم ان شاء الله الشدة. انتم البنات انا خديت هذا الخيط الغليظ هذا درتو على 4 باش تبان لكم الطريقة ديال الشدة. نتوما بالنسبة للحرير ديروا 5 5 اولا 4 4 حتى 6 6، اولا حتى الخيط ديال الماكينة كذلك 6، والسقلي دائما 6 اولا 7 وجمعوهم حيت الشدة كتبغي خيط غليظ. غادي نشوف بالنسبة للبنات كما قلت لكم بالنسبة للشده في اللبسه ديالكم ما يمكنش تكون كيكون شي غصن غير فيه سطر واحد. الا كان عندكم سطر واحد هو هذا، نتوما تخرجوا الخيط من الفوق ومن التحت، يعني السطر يجيكم الوسط. المهم بعد غادي ملي نوصلوا ديك المرحلة غنشرح لكم. بالنسبة لكم في التعنام غديروا جوج سطوره. غادي نجيو نبداو على بركة الله. غادي نخرج الابره ديالي في السطر الفوقاني، نحاول نكبر شوية الكاميرا ونخرج الخيط. ركزوا معايا مزيان. دابا باش غنبداو الخيط غيكون من هاد الاتجاه، ما يكونش لهاد الاتجاه. غادي نجي نكحز تحت منها ونكحز واحد شوية، غندير من التحت الفوق هكا. ركزوا معايا، من تحت الفوق ونجر الخيط ديالي، نجرو بالطريقة هكا الفوق، ماشي نجرو هكا ولا لا، بالطريقة الفوق وسرحوا الخيط. المهم انا هذا خيط غليظ وصافي غير باش تبان لكم. دابا غادي نرد الخيط قدامي لهنايا، غادي نهز غير الخيط. المرة الاولى كنهزو الثوب، الغرزه الثانية والثالثة كنهزو غير الخيط. غادي نجي هكا من تحت الفوق ونطلع الخيط ديالي بهذه الطريقة هكا وندور الخيط. دابا غنجيب الخيط عاوتاني نفس الطريقة هكا قدامي، وندفع الغرزه الثانية ونهز الغرزه الاولى ونجيبها هكا في الوسط. ما تقيسوش الثوب، ما تقيسوش الخيط، نجر هكا وما نجرهاش هكا ولا نجر هكا، لا، فين كاين فين غادا الابره هكا في اتجاه فين غادي الخيط. ها شفتوا؟ نحاول نزيد كبر الكاميرا باش تبان لكم، ضوي الضو مزيان، كنظن هكا مزيان. هنا البنات غادي نجي نكحز واحد شوية، نهز من التحت ونطلع الفوق هكا، غنجر الخيط من الفوق فوق هكا، نرد الخيط دابا قدامي ونجي نهز الخيط هذا هكا ونطلع الفوق. ومي تشوفوا البنات واحد الحاجة، فاش غتبغي تجروا هكا الا تخفات لكم هاد الغرزه هذه الاولى زيروا صافي، ما تخليوهاش مرخوفه، طلعوا هكا الفوق ونولي نرجع الخيط هكا قدامي وندفع الغرزه الثانية ونمشي نهز الغرزه الاولى، وما تقيسوش الثوب، ونجر الخيط ديالي هكا هكا، ماشي هكا ولا هكا ولا هكا، صافي جروا هكا باش كنحصلوا على هاد الشدة. نفس الطريقة نجيبها قدام، ما تزيروش بزاف غير شوية، نجي نكحز عاوتاني نفس العبارة تبقى ديروا من التحت الفوق هكا، ودائما سرحوا. دابا هذا ما مبرومش، هذا غير دايرة على 4 باش نوريكم الخدمة اللي كتجي. نسرح الخيط باش ما نخلي حتى هكا، حيت هذا خيط ما مبروم ما والو، دايرة على 4. نولي نهز الخيط هكا من الفوق لتحت، عفوا من تحت الفوق، ودائما تكون عندنا مزيره، ردوا بالكم هكا. ونولي الخيط القدام، ندفع الغرزه الثانية ونمشي نهز الغرزه الاولى، كنهزو غير الخيط ما كنقيسوش الثوب نهائيا، ونجيب الخيط ديالي هكا مزيره بهاد الطريقة. نفس الطريقة البنات، نجي من تحت الفوق هكا، والخيط دائما دابا ترجعوا من هنا من عندكم كما كتشوفوا من تحت الفوق، ونفس العبار ديروا هكا، ونطلع الخيط ديالي الفوق بهاد الطريقة. نولي نجيب الخيط لهاد الاتجاه وغادي نهز الخيط من تحت الفوق ونجر، وملي تكون ترخف ليكم حاولوا زيروها حيت الشدة ما كتبغيش الخيط يكون مرخوف هكا. نولي نجيبو عاوتاني قدامي وندفع الخيط الغرزه الثانية ونهز الغرزه الاولى ونجيب الابره هكا في الوسط هكا، ونجر الخيط هكا. شفتوا؟ هذه هي الطريقة ديال الشدة البنات. نفس الطريقة نجرها من عندي، نعاود ندير الغرزه، نجر الخيط لهذا الاتجاه، نجي من تحت الفوق، ركزوا مزيان، من تحت الفوق ونجر الخيط مزيان، نجيب الخيط قدامي، غادي نهز الغرزه هكا الفوق هكا، واللي ندور الخيط هكا، ندفع الغرزه الثانية ونهز الغرزه الاولى هكا، وما تهزوش الثوب وما تخرجش في الخيط، دائما الابره جيبوها هكا هكا. شفتوا البنات؟ هذه هي الطريقة ديال الشدة، نتمنى تكون واضحة. كنحاول ما امكن نزيد نعطيكم الضوء مجهد. نفس الطريقة نجي من تحت الفوق، نجي نجيب الخيط لهاد الاتجاه، نهز الخيط يخدمنا هكا من الفوق، ندور الخيط وندفع الغرزه الثانية ونمشي نهز الغرزه الاولى. ما تهزوش الثوب وما تهزوش الخيط، ونجيب الابره ديالي هكا في الوسط. غنستمروا بهذه الطريقة. المهم غادي نوريكم فاش غيتقاد لكم الخيط الطريقة كيفاش ديروا خيط اخر، صافي ما تمشيو فين. بنات بالنسبة من يبغي يتقضى لكم الخيط باش ديروا خيط اخر ملي تتكون باقا لكم رشمه غتكملوها. اشنو غنديروا؟ غنخليو الخيط ديالنا، غادي نجيو بحال اللي غنخدموا، ركزوا معايا، بحال اللي غنخدموا هكا، يعني بحال اللي غنخدم الغرزه الاولى. هنا غادي نخدم، ما غنخرجش الابره ديالي من الفوق، غنخرج الابره ديالي غير من السطر التحتاني ونخرج الابره ديالي مرة كما كتشوفوا. غنقلب نعقد الخيط، نجي هنا الغرزه اللي قبل منها ندير الغرزه جوج دورات كما وريتكم. هنا دابا خيط غليظ، انا غير وريتكم كيفاش كنديروا جوج دورات وكنمشيو نثبتوا الخيط ديالنا بجهة الغرزات اللي خدمناهم. ما تقطعوش الخيط مباشرة نهائيا، صافي. وغنقطع الخيط وندير خيط اخر. انا ما غندير باقي لي شوية ونكملوا معكم، يعني نتوما غديروا خيط اخر وغنوريكم كيفاش غتبداو. صافي انا دابا غنوريكم. انا قطعت الخيط وغندير بحال اللي غندير خيط جديد ويكون خيط طويل. عقدت الخيط ديالي، نقلب المرمى كما كتشوفوا. غادي ناخذ نخرج الابره ديالي من الفوق، السطر الفوقاني هكا، يعني بحال اللي درنا، بحال اللي ما تكملناش الخيط. يعني حنا خرجنا الخيط من هنا، ولكن من الفوق غنجي هنا فوق منها ونخرج الابره ديالي هكا، بحال اللي ما تقاداش الخيط. غنجي نهز هاد الغرزه هادي اللي خدمناها باش خرجنا الخيط هكا، وغادي ندفع هاد الغرزه الثانية وغادي نهز الخيط ديالي الاول هكا، وغنستمر. ها هو ما باين لكمش بان الخيط راه تقطع، يعني غادا الخدمة نيشان. صافي هي الطريقة ديال الخيط ديال الشدة فاش غادي تكمل لكم الخيط، كيفاش تقطعوا الخيط وديروا خيط اخر جديد. المهم غنستمروا نكمل غير هذا الخيط اللي بقى ليا، ندفع الغرزه الثانية ونهز الخيط الغرزه الاولى ونخرج الابره ديالي هكا في الوسط. صافي الطريقة راه سهلة بنات وواضحة. اللي هذا خليو لي التعليق بهاد الطريقة، يعني فاش غادي تكمل لكم الخيط ديروا خيط جديد، يعني ما كيكونش واحد défaut. صافي غادي نحاول نكمل هاد الغرزه هادي وغادي نشوفوا. صافي المهم البنات بالنسبة للدرس ديالنا اليوم، هذا هو الدرس ديالنا اليوم. نتمنى يكون الدرس واضح ومفهوم، وخليوا لي في التعاليق البنات واش فهمتوا الدرس الاول والثاني، الطريقة ديال الشدة واش كنتوا عارفين الطريقة كيفاش ملي كيتكمل لكم الخيط وديروا خيط جديد باش ما كيكونش واحد défaut باين. المهم اليوم البنات هذا هو الدرس ديالنا، مع الدرس اخر ان شاء الله نكمل معكم الدرس ديال السنسور ديال الحوت وغرزه واحدة اخرى. المهم شكرا لكم، ما تنساوش بال like.